السلام عليكم، شلونكم مشتاقين؟ قصيدة جديدة نسمع سوية. أزمة وتنتهي والعافية تعود، أزمة وتنتهي والعافية تعود، ما نحتاج واحد والله موجود. صح نعيش بهموم ومعاناة ومن قد دمع ما ظلت خدود، بس عدنا كرامة وما نطخ راس، بس عدنا كرامة وما نطخ راس، عشنا برحمة الله ومو على الناس، وترى ما عيب ربك ينسى مقرود. باكر كلها تخلص، باكر كلها تخلص، ونرجع بخير ونرد نضحك على أيامنا السود. وإذا ما حد ويانا قابل نموت، وإذا ما حد ويانا قابل نموت، ترى بس الهوى بالدنيا مريود. وقعنا اليوم لكن باكر نقوم، ومثل ما بينا دارت نرجع ردود. احنا العافنا يسمونا بطران، احنا العافنا يسمونا بطران، بحيث من الندم توصل للزنود. ما نحتاج نعتب والحكي هواي، ما نحتاج نعتب والحكي هواي، العتب مرات ما له داعي لما يزود. سدوا بابهم من طحنا بالضيج، سدوا بابهم من طحنا بالضيج، بس باب الله ما فد يوم مسدود، بس باب الله ما فد يوم مسدود. أتمنى تعجبكم عيون شاهين.